السلام عليكم. بون في هاد لا فيديو هادي غنمشيو دقة دقة نشوفو كيفاش نقدر نكتب واحد النص حجاجي. لكن الاشكال اللي لاحظتو ان خاص تكتبو اولا افكار على شكل عوارض، دي زيدي سو فورم دو تيغي. عوارض مثلا بحال هكا عندنا واحد مجموعة من الافكار، وهنا استعنت ايضا بالافكار ديالكم اللي خديت، رغم انكم حاولتوا تكتبوا يعني دي باراغراف وقلت لكم الاحسن تكتبوا اولا افكار تحطوهم حتى في نهار ليكزامان ديروا هاد المسألة هادي. يعني في البغيون ديالكم كتبوا لي زيدي. مثلا هنا خديت بعض مجموعة من الافكار بحال العقم ليس بيد الزوجين لكنه بيد الله، الاطفال سر السعادة الزوجية، يعني هذا هو الهدف اصلا من الزواج. مثلا التبني، مثلا التبني يمكن ولا يمكن من رعاية اطفال بدون اباء. حطيتهم بالعربية يعني على اساس انا مثلا ما كنعرفش انا الفرنسية، ما كنقدرش نحط العبارات ونكتب واحد الموضوع بالفرنسي. غنمشي دقة دقة. غنمشيو مثلا الحاجة الثانية اللي بغينا نقومو بها من بعد ما غادي نحطو هاد الافكار هادو كاملين، غادي نحاول نترجم هاد الافكار هادو. بيان سور ما غاديش نحاول نترجمهم دقة وحدة، لكن نبدا نقلب كلمة بكلمة ولا عبارة بعبارة. مثلا حنا عارفين العقم الا قلبنا عليها مثلا في جوجل تراديكسيون تو سامبلومون شنو غيعطينا في جوجل تراديكسيون. الو الا قلبنا على العقم، افترضوا اننا حنا ما عارفينش شنو هو العقم. هذا غير مثال بسيط وغادي نخدموه مع كاع لي زوطخ مو. الو العقم عطينا لا ستيريليتي، سي بون، هي لا ستيريليتي. الو غادي نكتبو مثلا لا ستيريليتي، وخصنا ميم طون نوطي في بلاصة أخرى. الو غادي نكتبو مثلا لا ستيريليتي. مزيان. هنا ليس بيد الزوجين شنو كتعني؟ يعني ما كتعلقش بالزوجين، ما كتعلقش بالزوجين. الو غادي نمشي نقلب على تعلق بأشنا هو. نفس الشيء غادي نديرو، غادي نلقى مثلا تعلق به هو لو فيرب ديبوندر دو. هنا خصو يتكونجوغا مع لا ستيريليتي، غادي نقول ديبون دو. ولكن هنا ليس، يعني عندنا النفي هنا ما كيتعلقش بالزوجين، لا ستيريليتي ما كتعلقش بهذوك الزوجين. لكن هنا عندنا قلنا النفي، لو غادي نحطو نو با. نو با. الوغ لا ستيريليتي نو ديبون با دي كونجوان. الزوجين الا قلبنا عليهم باش يكونوا هما لي كونجوان. دي كونجوان نكتبو فيرغول اولا نكتبو ديريكتومون مي هي لكن. سي بون باش كيتعلق ولا بيد من؟ بيد الله تو سامبلومون. وبالتالي غنقولو هنايا راه هي تحت امر الله ولا باذن الله ولا شي حاجه بحال هكا. الا قلبنا غادي نلقاو سي كو سي مي الي، يعني هي لا ستيريليتي سو لوردر، تحت امر من الله ولا شي حاجه بحال هكا، دو ديو. و ديو نكتبوها بلا ماجيسكول دي. سي بون. هذه فكره. من بعد نوصل مثلا الاطفال سر السعاده. الاطفال مثلا نقلب عليها الا ما عرفتهاش هي لي زانفون. غنكتب هنايا لي زانفون هما السر. الا قلبنا على الكلمه ديال السر غيعطينا بزاف، ولكن نختاروا بالضبط هذيك اللي غتجي مع السياق ديالنا، هي ميستير. الوغ سون لو ميستير هما السر. لو ميستير هنا السعاده الزوجيه يعني السعاده ديال الازواج يعني، والسعاده حنا عارفينها هو لو بونور. الوغ سون لو ميستير دو بونور دي كونجوان. مزيان. سامبلومون نقول مثلا سي لوبجيكتيف، هو لوبجيكتيف اصلا، سي لوبجيكتيف دو مارياج، هو الهدف اصلا من الزواج. انا مثلا كنعرف هاد لي مو ديريكتومون كنكتبهم، ولكن نتوما شاك فوا غادي تبداو ترجعوا لجوجل تراديكسيون دو سامبلومون او لا شي ديكسيونير اولا. مزيان. هذه فكره. غندوزو واحد الفكره واحده اخرى. التبني يمكن من رعايه اطفال بدون اباء. الو عاوتاني التبني ديجا عرفناها، ما غاديش نبداو نقلبوا عليها. سي لادوبسيون. لادوبسيون نكتبو بيرمي، تمكن من اولا تسمح به، هي بيرمي دو. سي لو فيرب بيرميتر. بيرمي دو soigner اولا prendre soin يعني نعتنيو ولا نرعاو دي زانفون اطفال، هادي عارفينها. بدون يعني سون، الا قلبنا عليها هي سون، اس ا ان اس. اباء هي لي بارون، سون بارون. بكل بساطه هذه فكره دغيا
ترجمتها مثلا باستعمال هذا جوجل تراديكسيون لا هي طريقه اخرى. كاين ميم لي ديكسيونير يعني بابيي مزيان. الوغ هنا لا باس في التبني يعني ما كاين حتى مشكل في التبني، التبني حلال مباح ان كان، ولكن ان كان رعايه للطفل فقط. الا كنا بغينا نرعاو به الطفل فقط، اما الا كنا بغينا نبدلو له السميه ديالو نسميوه على سميه هذاك السيد اللي بيتبناه لا سي بون. نستعملو حنا عبارات ساهلين. الوغ غنقولو لادوبسيون اي بيرمي اي مباحه. لادوبسيون في العربيه راه خديت الفكره كيف ما نتوما حطيتوها. الوغ لاديسيون اي بيرميز هي بيرمي نورمالمون نزيدو لا او باسكو لادوبسيون سي فيمينا مؤنث. الوغ اي بيرميز si s'il s'agit يعني إلا كانت s'il s'agit de prendre soin de l'enfant. إلا كنا بغينا نعتنيو بالطفل sans يعني عاوتاني هاديك بدون. غتلقاو هنايا هاد الكلمات هادو مثلا اللي كترجموها شاك فوا خصكم تعقلوا عليهم تنوطيوهم يعني في الحقيقة نوطيوهم في الحقيقة. نحاول نعطيكم واحد المثال بسيط مثلا ديال الطرق اللي قدرت تعلم بهم واحد لا لونغ. ديال الطرق اللي كنت نستعملهم شحال هذا باقي لحد الان كنستعملهم. مثلا هذه فيها مجموعه من الكلمات، قلبت انا هاد الكلمه هذه واحد الوقيته والقيته خصني نكتبها نحاول من بعد نحفظهم. واحد العدد ديال الكلمات مثلا هذه طريقه بسيطه يقدر يستعملها الواحد. الوغ نكملو قلنا سون هي بدون. الوغ دون اعطائه اللقب يعني بلا ما نبدلو اللقب ديالو يعني الكنيه ديالو ولا الاسم ديالو. سون سوبستيتيي بلا ما نبدلو نقومو بابدال سون نو. راه كاين بزاف د العبارات باش تقول نفس الشيء سون نو. شتي ديجا غير في هاد الافكار هادو راه ديجا جمعت واحد البركه. العقم ليس فقط هو ما يدفع الناس للتبني. لا ستيريليتي n'est pas seulement la raison ماشي هي السبب وراء، ماشي هي فقط هو السبب وراء يعني التبني. la raison derrière l'adoption. حطوا الافكار غير بحال هكا بهاد الطريقه هذه اللي بسيطه. mais aussi نقدر نكملو لكن كاين aussi d'autres choses qui poussent les gens à adopter اللي كتخلي ولا كتدفع الناس باش انها تبنى. مثلا هنا الرسول صلى الله عليه وسلم قام بتبني زيد بن حارثة. وهذه حنا عارفين هذا مثال مزيان اللي عطيناه راه غادي يساهم في يعني في الفكره اللي بنعطيو ساشون كو هادشي كله هو باش نقولو حنا راه مع نقول مثلا لو بروفيت النبي محمد صلى الله عليه وسلم لا بي اي لو سالو سور لوي الا بغينا نقولها بالفرنسي ما بغيناش نقولها ماكاينش مشكل. ا adopté زيد بن حارثة ونكملو سي بون. من بعد بيان سور غادي نحاول نطور هاد الافكار هادو ملي غادي نكتبو النص مزيان. هنا كيف ما قلت كاين افكار اللي خديتهم من عندكم، كاين افكار زدت غير شي حاجه ببساط. هنا خصكم تعرفوا باسكو بزاف الناس يقولوا لي حنا كتبنا لنا تكست ارغيمونطاتيف واش استعملنا لي زارغيومون. وي اشنو هما لي زارغيومون؟ كاين بزاف طرق باش ارغيمونطي باش تعطي حجه. راه كاين بزاف طرق، سواء تعطينا واحد ليكزومبل مثلا بحال هنا عطينا ليكزومبل ديال الرسول صلى الله عليه وسلم اللي قام بالتبني وبالتالي التبني ما فيهش اشكال، ما خصناش غير نبدل لواحد السميه ديالو الكنيه ديالو مزيان. نقدروا نعطيو مثلا تيتسمى اوتوريتي ملي كناخذوا مثلا واحد العباره مثلا قالها واحد الشخص اللي كنا عارفين مثلا كنقراو مزيان وعرفنا مثلا بلي فيكتور هيغو قال واحد الهضره ولا مثلا سارتر قال واحد الهضره ولا ما نعرف كاع اي واحد ولا شي قوله شعريه لا خير نقدر نحطها بكل بساطه. كاين ايضا نقدر نديرو بطريقه واحده اخرى ملي غنعطيو لا كوز. كاين لارغيومون باغ كوز، كاين لارغيومون باغ كونسيكونس ولا كنعطي سوا كندير لارغيومون بالسبب شنو اللي تسبب في هذه المساله هذه اولا بلا كونسيكونس يعني فاش غادي تسبب هذه المساله هذه. مثلا الا كانت ما خصهاش تكون مثلا حيت تقدر تسبب لنا في هذه مثلا. الوغ كاين بزاف ديال لي تيب دارغيومون ولا تيب دارغيومونطاسيون.
مزيان. وحنا في لو طرافاي ديالنا ماشي ضروري نستعملو كلشي، نقدر نستعملو شي وحدين منهم، فهمنا. غنكتفي بهاد الافكار هادو، غنحاول نكتبو بهم ان تكست ارغيمونطاتيف. بون كيف ما قلنا هنايا عندنا واحد المجموعه ديال الافكار، حنا نقومو بالترجمه ديالها. واش كاع نسميها ترجمه، نقولو رجعناها للفرونسي باش ما تكونش ترجمه حرفيه بيان سور، اللي كيهمنا هو المعنى. مزيان. وهنا قلنا ملي درنا ترجمه كاين واحد المجموعه ديال الكلمات مثلا العبارات درنا لهم ترجمه، خصنا نعقلوا عليهم، ماشي اشاك فوا مثلا ملي نبغي تبني مثلا نعاودها، لا اون فوا ترجمتها واحد المره خصني نكتبها ونعقل عليها بالطريقه اللي قلت لكم من قبل. الوغ هنا عندنا مجموعه من الافكار بيان سور، ماشي كل فكره غادي نحطيوها لو باراغراف ديالنا، حيت كاين افكار اللي كيمشيو مثلا في نفس يعني في نفس المنحى. مثلا بحال الفكره كاع ديال العقم ليس بيد الزوجين نقدر كاع نلغيوها ولا نحيدوها، ولا نقدر ندخلها مع شي فكره واحده اخرى. هنا هذه مساله مزيانه نقدر نبداو بها. الوغ غادي يقدر تكون الفكره رقم واحد اللي نقدر نبداو بها في هذاك لو باراغراف الاولاني في لو ديفلوبمون، يعني في العرض. مزيان. هذه نقدر نخليوها حتى الاخر، حيت قلنا نرتبوا هذوك الافكار ولا هذوك البراهين اللي كنعطيو من هذاك اللي كيقنع اقل هذاك اللي كيقنع اكثر. مزيان. اللي كيقنع من هذاك اللي كيقنع اقل هذاك اللي كيقنع اكثر. مثلا بحال هذا ملي غنقول ملي بلي كتبنا وحنا راه كنقدو واحد الطفل من الشارع ولا شي حاجه بحال هكا، راه هادي غادي نخليو حتى الاخر، نقدر نخليو حتى لارغيومون نيميرو 4. مزيان. هذا اوسي هذا غادي يكون لارغيومون باغ اكزومبل نيميرو 2 ولا 3، انا غادي نمانيبيل بهم كيف ما بغيت. سي بون. هذا اوسي غادي نخليو حتى لا فان، الوغ نيميرو 3 ولا 5. سي بون. هذا تا هو غيبقى لا فان باسكو ساجي دان اكزامبل كي تري بيرتينون. مزيان. غادي نبداو على بركه الله الكتابه ديالنا. واحد الحاجه كننصحكم بها، من الاحسن ما تبداوش بالانتروداكسيون، واخا نبداو بها دابا ولكن من الاحسن ما تبداوش بها. الوغ غنشوف مثلا في الانتروداكسيون خصني دائما نخلي لا لينيا يجي نبدا الانتروداكسيون، ما نجيش نبدا من البدايه، لا نخلي واحد شويه عاد نبدا الانتروداكسيون ديالي. ولا من بين الروابط اللي كنا كنبداو بهم هي دوبي ان سيغتان طون ونقولوا سيغتان بيرسون، اولا نقدر نقولوا باغ اكزومبل سيغتان ماروكان، ولا كاين بزاف د الروابط اللي حطيت لكم. وحيت هنا كنهضروا على العقم بصفه عامه والازواج بصفه عامه كيلتجؤوا يعني لادوبسيون، ما غاديش نحصرها في المغرب ولا. سي بون. الوغ نقول مثلا depuis un certain temps, virgule, plusieurs مجموعة من الأزواج plusieurs conjoints، وحتى هنا راه غادي نستعمل بيان سور نقدر نستعمل بهذيك جوجل تراديكسيون ولا شي حاجة أخرى. conjoint recours كيلتجؤوا à l'adoption comme كيلتجؤوا l'adoption كحل comme une solution ou comme solution pour avoir باش يحصلوا على أطفال، pour avoir un enfant ولا des enfants، un enfant ولا بزاف، lorsqu'ils يعني فاش كيكونوا، خصنا نخرجوا على الفكرة lorsqu'ils sont stériles، فاش كيكونوا عاقرين. سي بون. هذه فكرة نتمنى تكون تتبان. هذه هي المقدمة. غادي نقدر نتبعها بواحد السؤال اللي غادي نعطي، وهذا السؤال هذا من الاحسن يكونش مصيده ليا، واحد السؤال اللي غادي يكون يعني نلقى راسي مجاوب عليه ويكون عنده علاقه بيان سور بهذاك الشيء طلب مني وبلانتروداكسيون. سي بون. الوغ شنو نقدر نقولوا مثلا هنا في هذه الحاله هذه ديال هاد لي بيرسون باغ اكزومبل، ديال هاد لي بيرسون اللي ما كيقدروش يعيشوا في عقم هذا، نقدر نقول مثلا نيتيل با، راه نقدر نكمل هنايا يعني ما عنديش ليسباس. الوغ نيتيل با ان تري دونيون نيتيل با، واش ماشي ممكن نيتيل با بوسيبل دو فيفر، واش ما يمكنش نعيشوا سانز انفون. وبالتالي ما نلتجوش كاع هاد المساله هادي اللي كنناقشوا هنايا. كيف ما قلت لي موكلي هما لا ستيريليتي العقم و لادوبسيون اللي هو التبني. هذه مثلا مقدمه صغيره شنو غادي نجي ندير ملي غادي نبدا لو ديفلوبمون. من الاحسن نخلي واحد شويه د الفراغ ونجي نبدا لو ديفلوبمون هنا، ونخلي بيان سور لا لينيا ولا ماجيسكول دائما تنبداو بها
ماشي غير في البداية ديال لو باراغراف مي اوسي ملي كنحط ان بوين فكنحط ان بوين كنبدا اون اوتر فراز كنبدا بلا ماجيسكول تما تكون تتبان. الوغ قلنا كنبداو لو ديفلوبمون ديالنا دائما مثلا il faut rappeler نذكروا tout d'abord اولا نذكروا اولا قبل كل شيء il faut rappeler tout d'abord ونكملوا نبينو سي كو اصلا شنو الهدف من الزواج. هاد الازواج هادو ملي يتزوجوا شنو الهدف ديالهم في الحقيقه وانهم يحصلوا على وليدات. وكنبين الافكار اللي كتبنا هنايا قلنا الاطفال سر السعاده سي بون. نقولوا سي كو rappeler tout d'abord que l'objectif يعني الهدف من الزواج du mariage est d'avoir des enfants. وانا نحصلوا على الاطفال. الشيء الواحد علاش الواحد اصلا كيتزوج سي بون. علاش parce qu'ils sont نحاول نحافظ على الافكار اللي عطيتو parce qu'ils sont le mystère هما السر ديال لو بونور. قلنا لو ميستير دو بونور ديال السعاده دو بونور دي كونجوان باغ اكزومبل ديال الازواج سي بون. حنا هاد المساله عارفينها الازواج تقدر يكون مشاكل بيناتهم الى اخره فوا كيكونوا الوليدات نوعا ما صافي يعني دوك المشاكل ربما يقدروا يتلاشاو الى اخره ويقدروا يتزادوا. الوغ قلنا عبرنا على الفكره الاولى. نقدر مثلا هاد الفكره هادي نزيدو نطوروها سي بون. الوغ نقدر نقولوا مثلا لوم هنا حطينا بوين خصنا نبداو بلا ماجيسكول. الوغ لوم ne supporte pas يعني ما كيطيقش انه يعيش بوحدو سي بون. ne supporte pas vivre tout seul. اوكي يطيقش مثلا يعيش بوحدو. الوغ شنو نزيدو مثلا بالتالي شنو غيدير الا ما كيطيقش المساله ديال انه يعيش بوحدو شنو غيدير يعني par conséquent alors elle va se marier غادي تزوج pour avoir un partenaire باش يكون عنده شريك في الحياة وباش يكون عنده بالتالي وليدات. alors il se marie pour avoir un partenaire ou plutôt des enfants c'est bon. qui donne اللي غيعطيو اولا اللي كيعطيو pour son vie ou pour à sa vie un sens اللي غيعطيو الحياة ديالو واحد لو سونس واحد المعنى une affabilité واحد ما عرفت كيفاش نسميوها ولا une intimité واحد الحنان الى اخره. وغنساليو لو باراغراف ديالنا نديرو ان بوغ نجي نزيدو ان اوتر باراغراف. ما خصناش نساو بيان سور هاد الافكار اللي حطينا من قبل. مثلا قلنا هذه الفكره الاولى قلنا الاطفال سر السعاده الهدف من الزواج الى اخره. هضرنا على هاد المساله هذه. غنجيو ان نوفو باراغراف. مثلا شنو غنحطو في هاد لو نوفو باراغراف نحطو باغ اكزومبل هذا سي كو تبني راه ما فيه حتى مشكل سي بون. ولكن باش نمشيو من هاد الفكره لهذه خصنا ضروري واحد الرابط. غنقولوا مثلا outre que بالاضافه الى ان la solution à laquelle يعني اللي كيمشيو ليها recours اللي كيلتجؤوا ليها les conjoints باش يريغليو هاد لو بروبليم pour régler ce problème parce que pour eux c'est un problème ils n'ont pas d'enfants et شنو هي la solution هذه est adopter ou bien est l'adoption d'un enfant. point. اكتبوا مثلا en effet في الواقع شنو قلنا l'adoption est permise. ولكن ما غاديش نعاود l'adoption parce que déjà كتبناها من قبل. غادي نقولوا elle est en effet elle est
permise. C'est bon? Donc, s'il ne s'agit pas, ou bien s'il s'agit de prendre soin d'un enfant sans substituer son nom. نكملوا هاد الفكرة هذه اللي قلنا من قبل. جو بونس راه باقي محتفظين عليها. نكملوا حتى لافان ديالها. نقدر نزيدو نطورها نقدر نحبسو غير هنا. وحنا عندنا ان باراغراف. نزيدو ان اوتر باراغراف. وهنا غادي ندوزو هادوك لي زارغيومون اللي اكثر اقناع قلنا منهم. قلنا هنا المثال ديال الرسول صلى الله عليه وسلم اللي قام التبني ديال واحد الطفل ديال واحد الغلام ديك الساعه كان زيد بن الحارثه. كنظن كتعرفوا هاد القصه هادي مزيان. لقيتها فاش كانت تزوج بخديجه رضي الله عنها. وهنا الفكره هادي هو اننا ملي كنتبناو حنا راه كنقوموا ايضا برعايه اطفال. سي بون. ونجيو حنا حيت هذا فكره مهمه نقولوا مثلا il faut insister. خصنا نانسيستيو على المساله ديال ان il faut insister sur le fait que هادشي كله راه بنعطي لكم مكتوب يعني مكتوب من طابي وغادي تكون الكتابه بيان سور واضحه. sur le fait que على ان qu'adopter directement apostrophe adopter. خصنا نسيو على المساله ديال انا ملي كنادوبتيو ان انفون شنو كنديرو او نو رياليز با هذاك لو ديزير دافوار ان انفون. ماشي كنحققوا بها ديك الرغبه ديالتنا حيت باغيين نجيبو ان انفون مي زوسي اشنو كنديرو اون سوف ان انفون سورتو ان انفون ابوندوني واحد الطفل اللي متخلى عنه كنقدوه اون كيلكو سورت. الوغ هنا المساله ديال اننا كنادوبتيو ان انفون ني با سولمون ماشي فقط réalisation n'est pas seulement la réalisation. Alors réalisation du désir d'avoir. Bon malheureusement si le adab de Kessali d'avoir des enfants mais aussi ولكن أيضا اش يكون ايضا قلنا. Alors il faut insister sur le fait qu'adopter un enfant n'est pas seulement la réalisation du désir d'avoir un enfant mais aussi sauver en quelque sorte normalement en quelque sorte un enfant نقدو بالطريقه هذه un enfant abandonné ou qui n'a pas de parents واللي ما عندوش والدي مثلا. وندير ان بون غادي نزيد باغ اكزومبل ليكزومبل الاخر اللي قلنا ديال ان الرسول صلى الله عليه وسلم قام بتبني زيد بن حارثه. انا باقي ما كملش الموضوع ديالنا غادي ندوزو ان اوتر باراغراف غنزيدو مثلا نكتبو sans oublier que بلا ما نساو ان que le prophète a déjà adopté كيف ما ديجا قلنا هنايا. بون alors كيف ما ديجا نعاودو بريسك لي ميم لا ميم ايدي. نقول le prophète a déjà adopté زيد بن حارثه par exemple. نقدر ميم نزيدو نعبرو شويه على هاد. alors cela veut dire que en adoptant le fait d'adopter un enfant est permis et n'est pas quelque chose d'interdit ماشي شي حاجه اللي ممنوعه. مزيان. الوغ كيف تشوفوا هنايا ديجا قدرنا نكتبوا واحد العدد كبير ديال الافكار. غنكملوا مثلا هاد الفكره هذه حتى لافان. بيان سور في لافان راه بغيت نعطيكم لو تكست كامل. انا حتى مسيو مابقاش يكتب مالوغوزمون. الوغ غادي ناخدو ان اوتر ستيلو. سي بون ملي قلنا غادي نساليو هاد ليدي هادي نمشيو واحد الحاجات اللي هي مهمه لا كونكلوزيون. نخليو شويه د الفراغ غنجيو نبداو. بيان سور قلنا دائما لا لينيا نخليوها. سي بون. اش نقدر نقولوا مثلا يعني في لا كونكلوزيون باش نبينو سيكو حنايا راه مع لادوبسيون. نقولوا مثلا فينالومون واخيرا قلنا ما نساوش دائما هذوك الروابط اللي كنبداو بهم
من الاحسن نبداو نعاودو لو ميم باش نعقلوا ليهم. finalement je vois que ou là personnellement je pense que. alors je vois que adopter, alors تعطينا qu'adopter un enfant n'est pas uniquement ولا seulement ماشي غير ملي كتبنا الطفل n'est pas seulement un droit. ما غاديش نسولو واش عندنا الحق نتبناو واحد الطفل، ولكن هنا راه il s'agit mais aussi ولا mais surtout mais aussi قلنا ولكن ايضا un devoir. نقدر نحبسو غير هنا صافي باش ناكدو بلي حنا راه مع لادوبسيون. وبالتالي ملي كتشوفوا هنا ملي كنقرا انا هاد لانتروداكسيون هادي كنعرف علاش انا غادي ندوي. ملي كنجي نقرا لو ديفلوبمون من البدايه لو ديفلوبمون صافي تنبدا نعرف انا هاد السيد هذا شنو كيكتب، شنو بغى يعبر عليه، شنو وجهه النظر اللي كيكتب لنا. ملي كنقول لك اودي راه الناس اصلا كتزوج باش تكون عندها وليدات، وبالتالي ملي ما كاينش عندهم وليدات كيلتجوا للتبني. شويه كنقول لك اودي التبني ما فيهش مشكله الا ما كناش هذا. شويه كنعاود كنقول لك اودي راه ملي كنتبناو راه ماشي غير اللي كنتبناو راه ماشي كنحققوا هذيك الرغبات ديالتنا، لكن ايضا كنحيد واحد الطفل من الشارع ولا واحد الطفل متخلى عنه ولا واحد الطفل ما عندوش، وقدر يعني نغيروا المستقبل ديالو الى اخره نحو الاحسن الى اخره. وكنجي عاوتاني كنعطي ميم مثال بالرسول صلى الله عليه وسلم، وتنجي حتى لا كونكلوزيون كنبين ديريكتومون يعني بطريقه مباشره علاش بغيت نعبر. هادشي اللي خاصو يدار نورمالمون. هذا هو لو تكست ارغيومونطاتيف. نتمنى تفهموا هادشي كامل اللي قلت. بالنسبه لو تكست باسكو ميمكنش بيان سور نكتب حاجه بحاجه، التكست راه غادي يكون عندكم. واحد الحاجه ملي تكتبوا لو تكست ديالكم كيشتو ميم انا هنايا ضروري ما تكون شي حاجه ضارب عليها، ضروري يكون دي زيغور ميم ما نقدر نكون ما رديتش لهم البال دابا، ولكن يفو غادي تعاود القراءه ديالك لو تكست تلقى شي حويجات تقول اش هادشي هذا كاين مثلا اخطاء ولا هذا خصك تصححهم. هذا هو علاش هذا الشيء علاش تتحط اصلا البغيون الوسخ ولا ورق الوسخ. هادشي علاش يكون اصلا. نتمنى تفهموا هادشي اللي قلنا وتستافدوا منه.